طيب بتعرفي شي حدا عاجز على العكازة؟ لا. ياسين وينه غريب؟ صياح ابو القاس، ما عندي حدا غيره رفيق يعني. انا عرفت مين الحرامي. مين هو؟